صبحكم الله بالخير والعافية. شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ طبعا صعدت لقيت هذا جاي طير غريب، ذاك دا ياكل باعوه جوعان. هياته هذا البزرق، عيون بيض بزرق. هيات هذا هسه ليش يطب البرج؟ ليش هذا الشباب. هيات هذا الطير بزرق، بس ما اعرف طيره فحل ما ادري، خلنا نشوف. تعال مصبغ بجناحاته. هذا يابا مصبغ بجناحاته شباب. استفتاح خير لعيونكم. حلو طير بزرق حلو ما شاء الله. يلا عيني، تحياتنا لكم، لا تنسونا باللايك والاشتراك. حبايبي رجعنا وياكم نكمل الفيديو من برج البصراويات. جتنا هاي الطيرة البصراوية هدية من اخونا ابو فهد، مشكور جزاه الله خير. هو الرجال ما يجني بصراويات بس لاقيها بالسطح، فانا قلت خلنا اصورها وانزلها بالفيديو، واهل البصرة واخواننا اهل البصراويات يعرفون اذا بصراوية او قوقة، بعد هي ظلت يمهم. شباب هاي شوفوا لنا يا كباتن اخواننا اهل البصرة وجماعة الحبيبية مدينة الصدر، هماتينا عندهم بصراويات وبالبر يطيرون. هاي لقاها ويا الطيور مقصوصة. هاي شو يصيحوا لها، شو يسموها؟ مريشة 6 ب6 من 7 ب7، وديلها ابيض، وهي بطويرني، يعني شوفها بطويرني. هاي طيرة يمكن مخلفة مو كبيرة هماتينا، يعني قد هاي بصفها. هاي يا شباب بيها شوية احجال بايقة، ظافر بيض، وظلت يمكم شباب. هاي اوضح، ايش اوضح اوضح، مرة نطول الفيديو. تحياتنا لكم، مشكور جزاه الله خير الجزاء. شباب رجعنا وياكم. اكو رمانية اذا تفتر بالمنطقة، هاي رمانية والله، بلكي الله تجي تحط رمانية. هاي راحت لي غاد شمرت نفسها على العمارة. جت. لا راحت لي غاد حرامات. تعالي تعالي جاي ولي. راحت. يلا ايش تحط لها الطيب هاي؟ هاي حطت شباب. ياتها تشبه مالتنا هاي النسل، تشبه مالتنا هاي النسل شباب. الله عبالي مالتنا. كانت بالعالي وهي عند اثنين مطيرن فوق، تروح وتجي. كملت هسه جت حطت. هاي عبالي الرمانية مالتنا النسل شباب. ليش رمانية طماطة. رجع الزوم وخنجيها بالشقف وخنطبوا بالحمر. طبعا هي لو ما طلع الحمر ما تجي، ولايف حمر، لان طلعت التور ما بحال. انه ايش سوى؟ طلعت الحمر، الحمر والله جابنها. عاد وهست على الحمر. خلينا بالاكل وارجع لكم. شباب خاطفه جبتها. اكفو على السريع، ما اعطيتها مجال شباب. والله على السريع. هاي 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 اكفو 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 اكفو. من جبتها، جت هنا بهالمكان والشقف جواها، طلعت الشقف على السريع، ما اعطيتها مجال. ماشي شباب، خلينا نطلعها ونرجع لكم. هاي شباب، هاي عيوني لكم. انا معوز طواير والله جابها الي هاي، سبحان الله. نعمة. يلا عيني، ما نريد نطول عليكم، تحياتنا لكم. مساء الخير شباب حبايبي، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ طبعا من زمان ما مطيري لكم التور وما شايفين طيارهن، حبيت اصور لكم اياها. من ضمنهن يمكن الباكستاني وهذا النسل، والله صعدا بالعالي فوق. هذا النسل، هذا الحبري، هذا اول واحد باعوا منه، بس ما يقدر الحيوان، ما يقدر باعوا لاني برمن بيه وهو نسل. هاي اول مره اطيره، باع راح يشمر نفسه باعوا. هذا حط، خليه يشمر نفسه، تعب ما يقدر، نسل يراد له، بس صعدا بالعالي ما شاء الله. هاي مو كلهن شباب، اكو عندنا على البيض وبيهن نسوله، يعني بعد يراد كملن. وبيهن هسه انا دا اشوف طيور دا تخرط، يعني تذب الريش مالها مخربط، ما اعرف شنو السبب، ما ادري. بعد وقت على التخريط، بعد وقت. شو تقولون؟ ايه يلا روحن. ما عندنا خير من الله نسوله. شوفوا شباب، باعوا باعوا، تشوفون تشوفون تشوفون، هاي كلها نسوله، تشوفون ذني كلها نسوله، ذني يعني فوق ال 15. بس الطيور قوية ما شاء الله، يعني إذا يبست دق مخابط ولا عليها شيء. هاي ما شاء الله تشوفوها. هلا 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 هلا. هاي تحياتنا لكم والجناية التور شباب. ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله اسلكهم جوقه ثقيله ان شاء الله اسويها لكم باذن الله، اذا الله كتب لنا. شلون توقف على الهواء، شلون تقصف. هلا هلا هلا، يلا تعي حطي، تعي. هاي الحطة لعيونكم. ما شاء الله يا ما شاء الله. هاي باعوا، هاي الخلق، ان شاء الله تعجبكم. يلا عيني، تحياتنا لكم شباب. ما مشترك اشترك ويانا بالقناة، فعل الجرس ولايك للفيديو. السلام عليكم شباب، رجعنا وياكم نكمل الفيديو. طبعا دا اصور من خارج الخانة، ما اقدر احرك الموبايل، بس احرك السيم يصعد. المهم جابوا لنا هاي الشعلة بسود ما شاء الله، 6 ب6 7 ب7، والله ما ادري. طلعت الكمرلية، وذبيت هذا الكمرلي، هذا طبعا ابن شعله لان ظهره منعل يعني ببياض، فهذني متوالمات. طبقتن سوية، طيرة ما شاء الله فول، طيرة يعني فد شي مواصفات. والفحل هم حلو، ابن شعله بسود على كمرلي. فطبقتهن وان شاء الله ننتج من عندهن دني. ومشكور جزاه الله خير، الله يوفقه دنيا واخره ورحم الله والديه. طبعا جاب لنا اياهن، جاب لنا هاي الطيره. والفحل هو هم هو الطاني يا شباب، يعني اثنين هن بس بين يعني ايام. خلف الله عليه والله يوفقه. لاني طبقتين وزوجا هسه، زوجا شباب، زوجا ما شاء الله، طيور تحف، سواد مالهن صافي فحمه، يعني طيور صلاوات. هاي لعيونكم شباب، تحياتنا لكم.